السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو اللي غنشوف فيه لي ميغوار. الميغوار اولا غنبداو بلي ميغوار سفيريك. ميغوار سفيريك تميز لو سومي اس، لو سونتر سي، لو غايون اس سي. كاين جوج ديال الانواع ديال لي ميغوار، ميغوار كونكاف و ميغوار كونفيكس. بالنسبه للميغوار كونكاف كترسم على هذا الشكل، كتميز ان لو سونتر كيكون مع لي غايون، يعني لي غايون اللي غتكون جايه للميغوار غتمر لينا من هذاك لو سونتر، يعني كيكون اكليري هاد لو سونتر. مع العلم هاد لو سونس ديال الاشعه، المرور ديال الاشعه. بالنسبه للميغوار كونفكس كيكون العكس، هذاك لو سونتر سي ما كيمرش منه الاشعه اللي غيجيو، هذا كيتسمى كونفكس. حاجه اخرى كتكون عندنا لو غايون اس سي. بالنسبه للميغوار كونفكس كتكون سالبه اس سي، كتكون العكس اس سي. وبالنسبه للميغوار كونفكس اس سي كتكون موجبه، يعني غادا مع لو سونس. هنايا لاكس برينسيبال باس بار سي اي اس، هنا كيتسمى لاكس برينسيبال سوا بوغ الميغوار كونفكس ولا الميغوار كونفكس ولا الميغوار كونكاف. نشوفوا ليماج دان بوين اوبجي. ليماج دان بوين اوبجي نرسموه هنايا بالنسبه للميغوار كونكاف. هاي عندنا واحد النقطه هنايا بوين اوبجي ا، وهنايا عندنا سي لو سونتر وعندنا اس لو سومي. هنايا هاد الأ غيمر منها واحد الغايونمون غادي يجي هنايا فواحد النقطة غنسميوها اي. هاد النقطة اي كنشدو كنرسمو ما بين اي و سي. سي لو سونتر كنرسمو واحد المستقيم كيتسمى نورمال. هاد لو نورمال فاش كيفيدنا؟ هاد الغايونمون كيجيب واحد الزاوية بينو وبين نورمال كتسمى اي، هاديك الزاوية نفسها كيرجع بها. هو جا هنا باي، عندنا هنايا كيرجع بنفس الزاوية اي، زاوية كتسمى لانسيدونس. عندنا اي هنايا كنحصلو على تقاطع مع اي ا بريم مع لاكس برينسيبال، كنحصلو على ا بريم اللي هي النقطة اللي باغين. هنايا غنشوفو فورميل دو لا كونجيغيزون. فورميل دو لا كونجيغيزون باش غنحصلو عليهم غنخدمو على لي المثلثين اي ا سي ومثلث اي ا بريم سي. اون سينوس ديال اي على ا سي، سينوس ديال اي على ا سي، سينوس ديال اي ها هو على ا سي. اش كيساوي لينا؟ كيساوي لينا سينوس ديال بي موان اوميغا على ا اي. سينوس ديال بي موان اوميغا على اي ا ولا ا اي. هنايا سينوس ديال بي موان اوميغا راه هو السينوس ديال اوميغا. علاش؟ كنعرفوا ان هنايا في الدائره المثلثيه ها هي مثلا هذه هي اوميغا، السينوس ديالها راه هو السينوس ديال بي موان اوميغا، يعني كيتساوى. داكشي علاش غنجيو هنايا غنعوضو سينوس ديال اي على ا سي كتساوي لي سينوس ديال بي موان اوميغا على اي ا كتساوي السينوس ديال اوميغا على اي ا. حيت كيتساوي هنايا غناخدو ثاني غنخدمو على المثلث اي ا بريم سي. هنايا سينوس ديال اي غتساوي لينا سينوس ديال اي على ا بريم سي غتساوي لينا سينوس ديال اوميغا على اي ا بريم، سينوس ديال اوميغا على اي ا بريم اللي هي هنايا سينوس ديال اوميغا على اي ا بريم. هنا غنشدو غنديرو سينوس ديال اي على السينوس ديال اوميغا، سينوس ديال اي على السينوس ديال اوميغا غنحصلو على ا سي على اي ا كتساوي لينا ا بريم سي على اي ا بريم. هذه كتفيدنا في التمارين كنخدمو بهم هاد لي فورميل دو كونجيغيزون. l'invariant fondamental d'un miroir sphérique. l'invariant fondamental d'un miroir sphérique هي هذه اللي حصلنا عليها هنا. كنخدمو بلو سونتر، يعني عندنا سي ا بريم على سي ا كتساوي اي ا بريم على اي ا، سي ا بريم على سي ا، سي ا بريم على سي ا كتساوي لينا اي ا بريم، كتساوي لينا اي ا بريم على اي ا، كتساوي لينا اي ا بريم على اي ا. سي ا بريم على سي ا كتساوي لينا اي ا بريم على اي ا. هذه كتسمى l'invariant fondamental d'un miroir sphérique. ا بريم ني با اونيك. علاش ا بريم ني با اونيك؟ حيت هاد الاي كتبقى تغير على طول الميغوار، اي تقدر تكون هنا ولا هنا ولا هنا، نقدروا نلقاوها في بزاف ديال البلايص. داكشي علاش هاد ا بريم كتبقى تغير. مثلا كانت اي هنا غنجيو غنرسمو هنايا نورمال، هنا غادي تجي واحد الاي يعني غتكون ا بريم هنا، يعني ا بريم متغير ما غتبقاش في بلاصتها. اش كنجيو غنخدمو على غوس كيقول لنا عندما تؤول
اي كتقول لو سومي اس، يعني ديك اي غنحطوها بمثابه اس. شنو اوميغا غتقول زيرو، اوميغا غتقول زيرو هنايا. اوميغا هي هادي ملي غتجي ال اس، ها هي غتجي هنايا اوميغا غتمشي لزيرو، يعني ما تبقاش اوميغا. شنو كتولي عندنا لانفاريون فوندامونتال دا ميغوار سفيريك سيكري، غتولي تكتب على هاد الشكل سي ا بريم على سي ا، غتساوي لينا غنعوضو اي باس، غتساوي لينا اس ا بريم على اس ا هاديه. وهنايا كتكون لنا ا بريم اونيك، حيت اس ثابته ما غتبقاش تغير بحال اي، داكشي علاش غتولي ا بريم اونيك. نشوفو هنايا الجبريكمون سي ا بريم على سي ا كتساوي لينا سي ا بريم على اس ا بريم على اس ا. نديرو القيمه المطلقه حيت عارفين الاخرى. هنايا غتعطينا سي ا بريم، هنا غتعطينا موان سي ا كتساوي لينا موان سي ا اس ا بريم موان اس ا. هادشي بالنسبه لو سونس، هاد لي ريزولطا كنحصلو عليهم بالنسبه لو سونس. كنديرو القيمه المطلقه في الاخير غنحصلو سي ا بريم على سي ا كتساوي لنا ناقص اس ا بريم على اس ا. هنايا غنمشيو نخدمو هادو اللي حصلنا عليهم فورمول دو كونجيغيزون، بغينا نكتبوهم على هاد الشكل. هاد الشكل كيفيدنا في لي ليميت، كيسهل علينا في لي ليميت. هنا سي لوريجين او سومي اس غنخدمو بحال هكا اس سي ا بريم على سي ا كتساوي لينا موان اس ا بريم على اس ا. هنايا عندنا قلنا السومي هو اس، غنجيو غندخلو اس هنا، غندخلو اس هنايا وغنخدمو غنقسمو على سي اس فوا سي ا فوا سي ا بريم. هنا غتمشي لنا سي ا مع سي اس ا مع اس ا، هنا غتمشي لنا اس ا بريم مع اس ا بريم، وغنبقاو عادي هذاك الشيء ماتش، شي حاجه سهله. في الاخر غنحصلوا على هذه العلاقه. هاد العلاقه هنايا اللي غنحتاجوها بزاف، غنحتاجوها باش غنحدو فوي ايماج وفوي اوبجي. بالنسبه للاوريجين او سونتر سي بنفس الطريقه غنخدمو بنفس الطريقه اللي قلت لكم هنايا. نوصلوا لهاد النتيجه، نوصلوا لهاد النتيجه واحد على سي ا زائد واحد على سي ا بريم تساوي جوج على سي اس. هنا قلنا كنحتاجهم هادو باش نحدو الفوي ايماج والفوي اوبجي. بالنسبه للفوي ايماج كتكون عندنا ا لانفيني ا بريم كوندوي مع اف بريم. الا خدينا الفورمول دو كونجيغيزون هنا قلنا ا لانفيني يعني واحد على لانفيني زيرو، غتمشي واحد على اس ا بريم ا بريم مع اف بريم، يعني غتعطينا هنا واحد على اس اف بريم كتساوي جوج على اس سي، يعني اس اف بريم غتساوي اس سي على جوج. بالنسبه ل اف بنفس الطريقه غنلقاو اس اف كتساوي اس سي على جوج، يعني اف و اف بريم كونفوندي، يعني بحال كيتواجدوا في نفس البلاصه، واللي هي المنتصف ديال اس مع سي مع الغيون. غنشوفو ايماج ديال اوبجي ا بي. هنا عندنا لوبجي ا بي، قلنا اف و اف بريم هو المتصف ديال اس سي، ها هما هنايا اف و اف بريم. الغيون اللي كيجي قلنا باراليلمون كيخرج من اف، ها هو جاي باراليلمون كيخرج من اف. الغيون اللي كيجي من اف بريم اللي كيجي من اف كيخرج باراليلمون، ها هو جا من اف كيخرج باراليلمون، واللي كيجي باراليلمون كيخرج من اف بريم، واللي كيجي من سي كيبقى كيرجع مع السي، يعني سي لوي ميم كيرجع. هنايا كنديرو التقاطع كنحصلو على بي بريم، وكنديرو الاسقاط على لاكس برينسيبال اللي عندنا هنايا نفس الطريقه اللي كنديرو بلي لونتي المانس. غاما الغرونديسمون هو لو طاي ديال لا طاي ديال ليماج على لا طاي ديال لوبجي، كتساوي لينا سي ا بريم على سي ا، سي ا بريم على سي ا كتساوي لينا موان اس ا بريم على اس ا. هذه هي اللي لقيناها قبيله الجبريكمون في لا فورمول دي كونجيغيزون. غنشوفوا الميغوار بلان. سي ان ميغوار سفيريك افيك لو سونتر سي كيمشي للانفيني. السونتر سي غيمشي ملي غيمشي لينا للانفيني. ها هي الشيء الاهميه ديال هاد العلاقه، ملي كنكتبوها على هاد الشكل كتسهل علينا لي ليميت. ملي غتمشي للانفيني غتولي عندنا واحد على اس ا بريم هادي زيرو، واحد على اس ا بريم كتساوي ناقص واحد على اس ا، يعني اس ا بريم كتساوي ناقص اس ا، وهنايا غاما كتساوي واحد. نتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. ان شاء الله غنشوف فيديوهات جداد كتخص مجموعه ديال لي موديل من
الرياضيات، كاين الترموديناميك. غنشوفو ان شاء الله الكمالة ديال هذا لي لوبتيك جيومتريك اللي مازال هو ديوبتر. نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. تلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله، وشكرا.